بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله مرحبا بكم في قناة تيمي انكليش لتعليم اللغة الانجليزية قايدة هذا الفيديو Possessive Adjectives Possessive Adjectives سابقا أخذنا Personal Pronouns الضمائر الشخصية I, أنا, You, أنت He, هو, She, He, It هو أو هي للجماعة الحمان We, نحن You, أنتم أو أنتما يعني الاثنين أو أكثر They, هم Possessive Adjectives صفات الملكية My شي لي You're, لك His, له, her لها, its له أو لها للحيوان أو الجماعة Our, لنا You're, لكم أو لكما They're, لهم Possessive Adjectives Go before nouns تجي قبل الاسم Without articles بدون أدوات التعريف A and the For example مثال He is my friend He is my friend هو صديقي My friend اليا في كلمة صديقي هي My My friend صديقي صديقي هذي اليا She is my friend صديقتي صديقتي اليا لفنهاية صديقتي أو التأمال صديقتي His name is عماد اسمه عماد His name اسمه الها اللي في كلمة name بكلمة اسم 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 name اسمه His name His name اسمه Her name name اسم وهذه الها اللي بكلمة اسم اسمها اسمها وعلشان نوضحها أكثر نسويها بهذا الجدول My book My book كتابي عفوا كتابي عدتنا الخطأ My book كتابي كتابي الماي هنا هي الياء اللي في كلمة كتابي كتاب كتاب هنا عندي هي كلمة My هي حرف My My book كتابي Your book كتابك Your هي الكاف Your هي الكاف اللي هنا His book كتابه His book His هي الها اللي في كلمة كتاب His book His mobile His pen His For example His desk طاولته إلى آخرة Her book Her book كتابها كتابها الهر هي الها اللي في نهاية الاسم اللي هنا It's tail It's tail It's tail Our book Our book كتابنا كتابنا Your book Your book Your book إذن Our هي النا اللي هنا والإت هي الها الممدودة أو الها اللي زي كده إذا كان مثلا الحيوان أنثى أو ذكر على حسب Your book Your book كتابكم إذا كانوا جماعة كتابكما إذا كانوا ثلين يعني من ثلين وأكثر نقدر نستخدم Your book نستخدمها هنا مرة بالمفرد إذا كنت أكلم الشخص مباشرة أو كنت أكلم شخصيا وأكثر Their book Their book كتابهم كتابهم Their هي الهم اللي في نهاية الاسم الاسم عندي كتاب هم هي صفة الملكية كتابهم القائدة كذا جدا مفهومة وسهلة أتمنى أنكم استفدتوا لا تنسون تنشرون القناة واللايك ودعواتكم والاشتراك في القناة وفي تفعيل جرس التنبيه ترجمة نانسي قنقر